Kaixo, ni Ismael naiz, 14 urte ditut, eta, bueno, ni euskeraz hitz egiten dut txikitatik, ikastolan pues, ikasi dudalako, eta, bueno, ni oso eroso eta oso ondo sentitzen naiz hiru hizkuntza hitz eginez. Hau da, euskeraz, gazteleraz eta arabieraz hitz eginez. السلام عليكم الإخوان، أنا حسن الحرجي من مدينة العرائش. أتيت إلى إسبانيا في سنة 1998. ملي جيت لهنا صبت الأخت ديالي هنايا مسكينة مزوجة وكانت عندها بنتها، وكنت كنجيبها دائما، كنجيبها l'ikastola. ملي تزوجت أنا ودرت ولادي، أول حاجة اللي فكرت فيها قلت غندير ولادي في ال euskera. دابا ولادي كيعرفوا ال euskera، كيهضروا ب castellano et árabe، et à partir ديال هادو كيهضروا عاوتاني، كيقراو الانجليزه et francés. وانا كنشكر الحكومة ديال اسبانيا وكنشكر الناس ديال اسبانيا وكنشكر هذا ال pueblo ديال الاستيا وكنشكروا جميع المسؤولين اللي كاينه في هذه المنطقه. Momentu askotan hitz egiten dut euskeraz, adibidez nire lagunekin, kalean batzuetan, nire irakasleekin, eta bueno, gazteleraz eta arabieraz, pues, gehiago etxean, nire anaiekin, nire aitarekin ere batzutan arabieraz eta batzutan gazteleraz eta bar. انا قلت لهم 100 مرات باللي شكرا حيت انا ليهم انا دابا كنهضر في ثلاثة اللغة، في اسبانيوليه وتا في euskera وتا في العربيه، وهيداك انا نقدر نمشي لبلاصه بزاف، نقدر نهضر في العربيه. وانا 100 مرات قلت لهم شكرا حيت هاد الفرصة اللي عطاوني باش انا عجبتني بزاف، وشكرا على هذيك حيت انا دابا كنقدر نهضر ملي كنمشي اللي كان بلاصة كنهضر في ال euskera وتا في الاسبانيوليه واللي كانت وب euskera. انا دابا مزيان كنهضر مع صحابي euskera، وشكرا لبابا والماما على هاد الفرصه. بان هاد الاخوان راه كيدعيوكم باش تعلموا تقراو ال euskera ان شاء الله، سواء تقيدوا ولادكم في المدارس ديال ال euskera او لا اذا كان بنادم كبير mayor، él tiene que aprender euskera، سواء los niños او لا الكبار، لان هاد الناس هادو محتاجين بكم باش تكونوا كتهضروا بال euskera. وانا واحد منهم، انا واحد منهم ما كرهتش نتعلم ال euskera. الا بغى يخلي يقريني ال euskera، انا مستعد نمشي نقرا مع ال euskera، ما كاين حتى مشكل. هذا تجيني في شي وقت اللي نكون انا جالس ما نكونش خدام. وشكرا، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Euskarak mila kolore. Euskarak mila kolore. Opa, euskera.